تخيل أن تستيقظ دولة كاملة صباحاً لتكتشف أن رئيسها اختفى، لا انقلاب ولا ثورة ولا محاكمة، فقط طائرات أمريكية وزعيم كان يجلس على كرسي الحكم ثم لم يعد. هذه ليست قصة فيلم خيال سياسي، هذا تاريخ موثق. من بنما إلى بغداد، من كابول إلى طرابلس، حكام كانوا يملكون الجيوش والقصور انتهوا في السجون أو على أعواد المشانق، وبلدان سقطت في فوضى لا تنتهي. أمريكا لا تعتقل الحكام لأنها الأقوى فقط، بل لأنها قررت أن من يخرج عن الخط لا يحاكم داخل بلده، بل يمحى معه البلد كله. السؤال الحقيقي ليس لماذا سقط هؤلاء الحكام، بل كم دولة دمرت قبل أن يسقطوا. في يناير 2026 حدث غير مسبوق في العلاقات الدولية الحديثة. الولايات المتحدة الأمريكية شنت عملية عسكرية مباشرة في فنزويلا واستهدفت العاصمة كاراكاس، واعتقلت رئيسها نيكولاس مادورو وزوجته، ثم نقلتهما خارج البلاد لمواجهة القضاء الأمريكي في نيويورك بتهم تتعلق بين المخدرات. لأول مرة منذ عقود نشهد رئيس دولة تقوم باعتقاله في عقر داره قوات بعملية عسكرية أمريكية واسعة النطاق راح ضحيتها أرواح بريئة، ونتج فراغ سياسي كبير في كاراكاس، حتى أن المحكمة العليا في فنزويلا عينت ديلسي رودريغيز رئيسة مؤقتة بعد اعتقال مادورو. And I promise we one day will have a close relationship between Venezuela and Israel. And I believe, and I can announce this, that our government will move our Israeli embassy to Jerusalem. That will be part of our support to the state of Israel. ولكن ما الهدف من اختطاف مادورو؟ أولاً، كسر نموذج الزعيم المتمرد، لأن مادورو يمثل نموذجاً خطيراً من وجهة نظر واشنطن، وحاكم يرفع شعار معاداة أمريكا، ينجو من العقوبات ويستمر في الحكم رغم الانهيار الاقتصادي، يتحالف مع روسيا والصين وإيران. ما حدث هو رسالة تقول أن أي زعيم يتحدى النظام العالمي الأمريكي يمكن الوصول إليه مهما تحصن. ثانياً، إعادة هندسة فنزويلا اقتصادياً، فهي أكبر احتياطي نفط في العالم خارج السيطرة الأمريكية ومغلقة أمام الشركات الغربية. فالهدف الحقيقي هو فتح سوق النفط، إنهاء سيطرة الدولة، وإعادة دمج فنزويلا في النظام الرأسمالي الغربي. في تاريخ العالم الحديث هناك دول انهارت فجأة، وجيوش تلاشت، وحكام انتقلوا من القصور إلى الزنازين. والقاسم المشترك في كثير من هذه القصص ليس الصدفة، بل الولايات المتحدة الأمريكية. هذه ليست نظرية مؤامرة، بل سجل تاريخي مفتوح يبدأ بشعار الحرية والديمقراطية، وينتهي غالباً بدول مدمرة وأنظمة منهارة وشعوب تدفع الثمن. هذا الفيديو لا يدافع عن حكام ولا يبرئ طغاة، بل يطرح سؤالاً واحداً مخيفاً: كيف تحولت أمريكا من دولة تقول إنها تحمي العالم إلى قوة تعتقل حكامه وتعيد رسم حدوده؟ منذ نهاية الحرب العالمية الثانية خرجت الولايات المتحدة كقوة عظمى، لكنها لم تكتف بالقوة العسكرية، بل أتقنت لعبة أخطر وهي صناعة الحكام. دعمت انقلابات، مولت جيوشاً، وصنعت زعماء موالين. ثم حين تغيرت المصالح تحول هؤلاء الزعماء أنفسهم إلى ديكتاتوريين يجب إسقاطهم. أمريكا لم تكن دائماً عدوة هؤلاء الحكام، فكثيراً ما كانت حليفتهم الأولى. مانويل نورييغا، أول رئيس يختطف رسمياً. في عام 1989 في بنما حدث ما لم يكن يتخيله أحد. الرئيس البنمي مانويل نورييغا هو رجل الاستخبارات السابق وحليف واشنطن القديم، تحول فجأة إلى تاجر مخدرات وعدو للديمقراطية. في عملية عسكرية سميت القضية العادلة غزت القوات الأمريكية بنما وحاصرت العاصمة واختطفت الرئيس، ثم نقلته إلى الولايات المتحدة. نورييغا لم يحاكم في بلده، لم يسقطه شعبه، بل اعتقلته قوة أجنبية وحاكمته على أرضها. كانت تلك سابقة خطيرة، لكنها لم تكن الأخيرة. صدام حسين تحول من حليف إلى عدو يجب إعدامه. في الثمانينيات كان صدام حسين حليفاً غير معلن للولايات المتحدة في حربه
ضد إيران. قدمت له أمريكا دعماً غير مباشر من خلال تبادل المعلومات وغض الطرف عنه، لكن حين خرج صدام عن الخط وقام بغزو الكويت وهدد مصالح النفط، تحول فجأة إلى عدو العالم. وقامت أمريكا في عام 2003 بغزو العراق وتدمير الجيش العراقي، فسقطت الدولة ونهبت المؤسسات، ثم جاءت الصورة التي هزت العالم. صدام حسين يعتقل من حفرة. لم يكن الهدف صدام وحده، الهدف كان تفكيك دولة كاملة وحل الجيش وتفكيك المجتمع وإشعال الطائفية. صدام أعدم، ولكن العراق كله دفع الثمن. أفغانستان حين تدمر دولة دون حاكم. بعد 11 من سبتمبر أعلنت أمريكا الحرب على الإرهاب، وكانت أفغانستان أول ساحة. لم يكن هناك رئيس مختطف، بل دولة سحقت، بنية اجتماعية دمرت، وحرب استمرت 20 عاماً. ثم في لحظة واحدة انسحبت أمريكا وتركت البلاد للانهيار. الرسالة كانت واضحة، وهي أن التدمير أسهل من البناء. ليبيا حين يترك الحاكم ليموت. معمر القذافي لم يعتقل أمريكياً، لكن طائرات الناتو بقيادة واشنطن فتحت الطريق لنهايته. تدخل عسكري فإسقاط النظام، ثم قامت بتسليح أطراف متصارعة وانسحبت القوى الكبرى، وتركت ليبيا بلا دولة، بلا جيش، وبلا سيادة. القذافي قتل، لكن ليبيا لم تنقذ. لماذا تعتقل أمريكا الحكام؟ السبب الحقيقي نادراً ما يكون حقوق الإنسان. الهدف الحقيقي هو السيطرة على منابع النفط، موقع جغرافي حساس، أو تحالف الحاكم مع خصوم واشنطن. حينها يشيطن الحاكم، تفرض العقوبات على الدولة، يخنق الشعب، ثم يفتح باب الخيار العسكري، والنتيجة دولة أضعف ونفوذ أمريكي أقوى. فما الذي تغير اليوم؟ أمريكا لم تعد تغزو كما كانت، فالعالم لم يعد أحادي القطبية، ولكن تقوم بفرض حروب اقتصادية وعقوبات، ثم محاكمات دولية وحصار إعلامي. لكن الفكرة لم تتغير، من يخرج عن الخط يدفع الثمن. فمن التالي؟ You just wait for Cuba. Cuba is a communist dictatorship that's killed priests and nuns. They've preyed on their own people. Their days are numbered. This is a big frigging day. And everybody in the world is thinking differently than they were just a few days ago because of what you did. Middle East is rapidly changing. You know, there are prophets that say the world will come to an end in the Middle East, you know that. And we have weapons today that are so scary. When you look, we built them all. And when you look at the weapons we have today, the biggest threat we have in the world today is weapons. And we have other weapons too that are devastating. But the weapons, the biggest threat we have in the world today. والسؤال: هل المشكلة دائماً في الحاكم أم في العالم الذي يسمح بتدمير الدول باسم إنقاذها؟ إذا أعجبتكم الحلقة لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب ومشاركتنا آراءكم في التعليقات.